السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم وطاب الله حياتكم وتقبل طاعاتكم ووفقكم لما يحب ويرضى من القول والعمل والفعل. الجملة الرابعة في الجمل المستعملة حول الطلب. فالجملة الرابعة يقول أحد: لطفا أعطي أحمد الكتاب. أعطي فعل أمر من عطاء ومعناه ناول أحمد الكتاب. هناك خطأ يرتكبها كثير من الناس، ألا وهي تعدي أمر أو تعدي فعل عطاء بلا، ويقول لطفا أعطي لأحمد الكتاب، وهذا خطأ. والصحيح أن نقول أعطي أحمد الكتاب بدون لا، والجواب حاضر سأعطيه، أي أمرك مسلم لدي وسأعطيه وسأناوله. الجملة خامسة: شغل المروحة لو سمحت. شغل يشغل، شغل فعل أمر من شغل يشغل، ومعناه حرك أو حرك المروحة لو سمحت لو شئت. الجو بارد فلم نشغلها يا أخي، يعني لماذا تأمرني بالتشغيل المروحة؟ الجو بارد، أنا أرتجف من البرودة وأنت تأمرني بالتشغيل المروحة، فليس هناك داعية لتشغيل المروحة، فلما تأمرني؟ الجملة خامسة: أوقف المروحة من فضلك. أوقف معنى اطفئ المروحة من فضلك، أي لو شئت لو سمحت. لماذا يا أخي؟ الجو حار جدا، يعني أنا أشعر بالحرارة أو الجو حار جدا، إنسان يشعر بالحرارة وأنت تقول لي بالتوقيف المروحة، فلماذا أوقف المروحة؟ تنحى عني قليلا لو سمحت، أي أبعد عني قليلا لو سمحت، اعتزل عني قليلا. أين أتنحى؟ أما ترى المكان ضيقا؟ أي أين أبعد؟ ليس هناك مكان آخذها وأترك لك المكان، المكان ضيق، فكيف أتنحى وكيف أبعد منك؟ والسلام. إنجنير